فقره سمايلات الصراحة مع العزيز الاستاذ علي الراوي. مساء الخير عليك. مساء النور. نورتني والله. فدوى لعمرك. قبل لا يعني اعرض السمايلات، هذه سمايلات الصراحة وكذا، اريد اقول لك فد شيء مهم. حقيقة هذه يعني في تاريخ مسلم الربيعي افتخر بهذه الحلقة. فدوى القلب. الله شاهد. والله انا لفت. الله شاهد حقيقة، لان تستحق كل خير. هذه اطلع لك على الشاشة سمايلات، okay؟ وانت تقول لي فلان واحنا نخلي الصورة علينا. تمام. تمام؟ okay. يعبر يعني شخص، تعبير عن ال smile. okay. تمام؟ تمام. خلي يطلعون ونشوف. يلا شباب، السمايل الاول. okay. فيصل. تحياتنا له. فيصل شنو؟ فيصل صديقي وايدي اليمنى. okay، تحياتنا له. الوراء شباب. ليش غاضب؟ هو يعصب علي هواي. okay. القلب الاحمر. القلب الاحمر. ما ادري هذا المنو، هذا صعب ينطي. اذا ما عاجبك تنطي لاحد نقول skip ولا okay نقول skip. عبروا شباب، هاي اول مرة تصير بالبرنامج. يلا. هاي الورده، الورده اعطيها العلاوي. علي شنو؟ علاوي طبعا اللي دائما انا وياه بالافكار مال الفيديوهات ويساعدني بهاي الامور. تحياتنا له. السمايل اللي ورا شباب. القلب الابيض. القلب الابيض. هو بالتالي عامر منو؟ عامر الجازع، عامر اللعيبي. اها. قلبه كلش ابيض. تمام، تحياتنا اكيد له. السمايل اللي ورا شباب. اتوقع يقولون هذا الاخير. ايه. هذا ياهو. جماعتي كلها هيك. الشخص المضحك الكذا. كلهم هيك. واحد. نختار واحد لازم. اختاريناه احنا، انطيناه وردايه بس هسه مو مال ننطيها ابد. لا، واحد غيره. زين، ما انا سامحتك، قلنا skip بالاحمر. اي صح، لازم ننطي هذا لاحد. زين، منو؟ مشكلة هواية راحوا من بالي. كرار ممكن مرات يحشش. كرار صديقي صانع محتوى، استضافته بواحدة من الحلقات. كرار التميمي؟ كرار التميمي. تحية اكيد الكرار التميمي. هم عنده طلعات حلوة. okay. شلون شفت الفقرة؟ والله حلوة. حلوة؟ شيء جديد.